السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم في قناة عمرو برو للشروحات. لا تنسى الاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات لمشاهدة كل جديد. شرحنا في هذا اليوم عن طريقة الحصول على إيميل جامعي مجاني أو إنشاء إيميل جامعي بطريقة مجانية. فائدة الحصول على إيميل جامعي مجاني: يمكنك من خلال هذا الإيميل التسجيل في مايكروسوفت أو الدخول إلى موقع مايكروسوفت والحصول على مميزات رائعة، أو يمكنك الحصول على نطاق مجاني خاص لمدونتك على بلوجر أو للموقع الخاص بك. بواسطة هذا الإيميل يمكنك الحصول على مميزات رائعة، منها شراء التطبيقات في بعض المواقع بطريقة مجانية. ما راح نطول في هذه المقدمة، ننتقل إلى شرح كيفية الحصول على إيميل جامعي مجاني على بركة الله تعالى. انتقلنا بكم إلى شرح كيفية الحصول على إيميل جامعي مجاني والحصول على مميزات رائعة، منها الحصول على نطاقات مجانية لموقعك على الإلكتروني، أو الحصول على نطاق مجاني لمدونتك على بلوجر، أو شراء التطبيقات في أغلب المواقع باستخدام الإيميل الجامعي اللي راح نحصل عليه من خلال هذا الشرح. كل ما هو علينا من الرابط الموجود في الوصف أسفل الفيديو نقوم بوضع الرابط على متصفح الجوجل كروم، سواء كنت تستخدم جهاز الهاتف أو جهاز الكمبيوتر. نفس الخطوات. بعد ذلك راح نتوجه إلى هذه القائمة. يمكنك الاستخدام اللغة الإسبانية، أو من أعلى الشاشة تضغط على هذا السهم الصغير ونضغط على خيار اللغة الإنجليزية. راح يتم تحويل الموقع بشكل كامل إلى اللغة الإنجليزية. طبعا هذا الموقع لا يدعم اللغة العربية إطلاقا، ولكن إذا كنت تستخدم اللغة العربية يمكنك استخدام أو الضغط في أي مكان وبعد ذلك تضغط على خيار ترجمة إلى العربية. راح نقوم بالشرح باللغة الإنجليزية. بعد التوجه إلى هذه القائمة كما نشاهد أصدقائي، إذا كنت تملك إيميل جامعي داخل هذا الموقع، طريقة التسجيل اليوزر نيم وبعد ذلك الباسورد. وإذا كانت أول مرة تدخل إلى هذا الموقع ونقوم بالحصول على إيميل جامعي مجاني، نضغط من الأسفل على خيار كريت أكاونت. ضغطة واحدة من هذا الخيار راح يتم توجيهنا إلى القائمة التالية، وهي التسجيل داخل هذا الموقع والحصول على إيميل جامعي مجاني. راح يتم توجيهنا إلى هذه القائمة. كما نلاحظ أصدقائي في هذا الخيار نضغط على الخيار الأول، نقوم بوضع إشارة صح على الخيار الأول، وفي الخيارات في الأسفل يوجد خيارين، نقوم بوضع إشارة صح في هذه الخيارين فقط، وبعد ذلك من الأسفل نقوم بكتابة هذا الرمز في هذا المكان. وبعد الانتهاء من كتابة الرمز طبعا يمكنك تغيير الرمز. إذا كان الرمز صعب عليك يمكنك تغييره بهذا الخيار، أو يمكنك سماع الرمز بالضغط على أيقونة الميكروفون. وبعد ذلك من الأسفل نضغط على خيار نيكست، وبعد ذلك يتم توجيهنا إلى هذه القائمة، وهي قائمة بداية التسجيل للحصول على هذا الإيميل. نضغط على السهم بهذا الخيار وبعد ذلك نسحب إلى الأسفل، نقوم بالضغط نضغط على الاختيار في الأسفل، وبعد ذلك راح ننتقل إلى الخيار الثاني في المنتصف. نضغط على هذا السهم الصغير ضغطة واحدة، راح تظهر لنا جميع الدول المدعومة داخل هذا الموقع. طبعا يدعم أغلب الدول العربية، منها الأردن ومصر والجزائر المغرب اليمن، فقط لا يدعم أغلب الدول العربية، ولكن يفضل اختيار أسبانيا. راح نقوم باختيار أسبانيا ضغطة واحدة، وبعد ذلك راح ننتقل إلى الخيار الثالث وهو النمبر. راح نقوم بكتابة 9 أرقام عشوائية، وبعد الانتهاء من كتابة 9 أرقام عشوائية راح نضغط من الأسفل على خيار نيكست، وبعد ذلك راح يتم توجيهنا إلى هذه القائمة، وهي قائمة إضافة المعلومات الخاصة بنا. في الخيار الأول وهو تاريخ الميلاد الخاص بك، تضغط على هذه القائمة وبعد ذلك تقوم باختيار تاريخ الميلاد الخاص بك كما تشاهدون أصدقائي. راح نقوم باختيار تاريخ الميلاد الخاص بنا في هذا المكان، وبعد ذلك نعود إليكم مجددا. وبعد الانتهاء من اختيار تاريخ الميلاد الخاص بنا راح ننتقل إلى الخيار في الأسفل وهو خيار فيرست نيم، الاسم الأول الخاص بك. نقوم بكتابة الاسم الأول الخاص بنا في هذا المكان باللغة الإنجليزية، ثم لاست نيم نقوم بكتابة الاسم الثاني أو الاسم العشيرة الخاص بنا. أما الخيار الثالث خيار اختياري، ثم ننتقل إلى الأسفل وهو تحديد جنس التسجيل، ذكر أو أنثى. ذكر تختار الخيار الأول، أما أنثى تختار فاميلي. وبعد ذلك راح ننزل إلى الأسفل، نقوم بالضغط على هذا السهم الصغير. كما تشاهدون أصدقائي تظهر العديد من الدول، نقوم باختيار إسبانيا، ثم نسحب إلى الأسفل في الخيار في الأسفل، نضغط على هذا
هذا السهم، بعد ذلك نختار إسبانيا مرة أخرى، وبعد ذلك من الخيار في الأسفل الخيار الثالث نضغط على هذا الاختيار، وبعد ذلك نختار مدريد. في الأسفل مكان الولادة نقوم بالاختيار أو بكتابة كلمة مدريد كما تشاهدون أصدقائي، ثم نسحب إلى الأسفل كما تشاهدون أصدقائي، نضغط على هذا السهم الصغير نختار إسبانيا. كما تشاهدون المدينة نقوم بكتابة مدريد في هذا المكان. بعد ذلك الخيار في الأسفل خيار البوستال كود، كيفية الحصول على البوستال كود الخاص بمدريد، نتوجه إلى متصفح الجوجل كروم. بعد ذلك في خانة المتصفح نقوم بكتابة ZIB كود مدريد، وبعد ذلك نضغط على خيار انتر. راح يتم نقلنا إلى هذه القائمة وهي الرموز البريدية الخاصة بمدريد. مثلا نقوم باختيار أي رمز من هذه الرموز، وبعد اختيار أي رمز من هذه الرموز راح نعود إلى هذا الموقع اللي قمنا بالتسجيل فيه، نقوم بكتابة هذا الرمز في هذا المكان لصق، وبعد ذلك ننتقل إلى الخيار في الأسفل. راح نتجاوز هذا الخيار في الأسفل، وبعد ذلك ننتقل إلى هذه القائمة، نقوم بالضغط على هذا الخيار ثم نقوم باختيار كل. الخيار الأول ننتقل إلى الخيار في الأسفل وهو الاسم الخاص بنا، مثلا نقوم بكتابة عمر علي، وبعد ذلك نسحب إلى الأسفل، وبعد ذلك انتقلنا إلى الأسفل. بعد الانتهاء من كتابة هذه المعلومات راح نترك هذا الخيار فارغا، ننتقل إلى الأسفل إلى خيار الإيميل. طبعا ينصح باستخدام إيميلك الحقيقي، ولكن في هذا الشرح راح نقوم باستخدام إيميل وهمي. كي لا يطول مدة هذا الشرح نقوم بكتابة مهمل كما تشاهدون. نختار الخيار الأول مهمل وهو بريد مؤقت عربي. بعد ذلك راح ينقلنا إلى هذه القائمة، نختار إنشاء بريد باسم عشوائي. كما نلاحظ أصدقائي في الأعلى حصلنا على البريد بالاسم العشوائي، نقوم بتحديد هذا البريد، بعد ذلك نقوم بنسخه ثم نعود إلى هذا المكان، نقوم بلصقه في هذا المكان لصق كما تلاحظون أصدقائي. وفي الخيار الثاني إعادة إدخال البريد العشوائي الخاص بنا، نقوم بلصقه مرة أخرى في الخيار الثاني، وبعد ذلك نترك رقم الهاتف اختياري ثم نسحب إلى الأسفل ثم نضغط على هذا الخيار كما تشاهدون أصدقائي، نقوم تفعيل الخيار في الأسفل ثم نضغط على خيار نيكست، وبعد ذلك تظهرنا هذه القائمة، نضغط على خيار يس. كما تلاحظون أصدقائي هذه جميع المعلومات اللي قمنا بكتابتها قبل قليل من داخل بريد التسجيل، وهذا هو الإيميل الوهمي اللي قمنا بالتسجيل فيه. راح نضغط بعد ذلك على خيار نيكست، راح يتم توجيهنا بعد ذلك إلى هذه القائمة. هذا هو الاي دي الخاص بنا كما تشاهدون أصدقائي. راح نعود إلى البريد المهمل اللي قمنا بإنشائه ثم نضغط على خيار تحديث من الأسفل. راح تصلنا رسالة التفعيل على الإيميل الخاص بنا، نضغط عليها كما تشاهدون أصدقائي، بعد ذلك نسحب للأسفل، نقوم بالضغط على هذا الرابط اللي تم إرساله، وتم إرسال رابط تفعيل الحساب الخاص بنا على الموقع للحصول على الإيميل الجامعي، ثم نضغط على خيار أثو. كما تلاحظون أصدقائي تم توجيهنا بعد ذلك إلى هذه القائمة، نقوم بإدخال كلمة سر خاصة للإيميل الخاص بنا، وبعد ذلك من الأسفل بعد الانتهاء من كتابة كلمة السر الخاصة بالإيميل الخاص بنا نضغط من الأسفل على خيار دون، وبعد الانتهاء من كتابة كلمة المرور الخاصة بنا كما نلاحظ أصدقائي هذا هو الاي دي الخاص بنا للتسجيل على موقع مايكروسوفت وعلى أغلب المواقع. نقوم بحفظ هذا الاي دي ومن الأسفل نضغط على خيار دون، وبعد ذلك انتقلنا إلى هذه القائمة وهي القائمة اللي يمكننا من خلال هذه القائمة الدخول إلى هذا الموقع بالإيميل الخاص بنا. نقوم بنسخ عنوان الاي دي اللي نسخناه قبل قليل، وبعد ذلك في الأسفل نقوم بكتابة كلمة المرور الخاصة بنا ثم نضغط على خيار تسجيل. وكما تشاهدون أصدقائي بعد ذلك انتقلنا إلى هذه القائمة أو عدنا إلى هذه القائمة وهو الاي دي الخاص بنا أثناء التسجيل في أي موقع، هذا هو الاي دي الخاص بنا. أما الإيميل الجامعي الخاص بنا هذا هو كما تلاحظون أصدقائي. يمكنك التسجيل عبر موقع مايكروسوفت من خلال الرابط الموجود في الأسفل. أما الإيميل الخاص بنا الجامعي هذا هو الإيميل الخاص بنا الجامعي، نقوم بتحديد هذا الإيميل وبعد ذلك نقوم بنسخه ثم نقوم بحفظه في أي مكان كي يتم التسجيل من خلال المواقع والحصول على دومين مجاني، الحصول على مميزات رائعة داخل موقع مايكروسوفت أو شراء التطبيقات بطريقة مجانية في أغلب المواقع. وأيضا يمكنك الحصول على دومين أو نطاق مجاني من أغلب المواقع باستخدام الإيميل الجامعي الخاص بك. بعد ذلك يمكنك استخدام النطاق المجاني إما على مدونتك على بلوجر أو إما على موقع إلكتروني خاص بك. كان هذا هو الشرح البسيط بكيفية الحصول على إيميل جامعي، شرحناه بالتفصيل كيفية التسجيل، وبعد ذلك عدنا إلى أول قائمة أو إلى أول صفحة بعد فتح أكثر من متصفح أو أكثر من صفحة على متصفح الجوجل كروم. وفي النهاية حصلنا على هذا الإيميل الجامعي. الآن يمكنك التسجيل في أي موقع باستخدام هذا الإيميل أو باستخدام الاي دي الخاص بك.
رابط هذا الموقع تجدونه في الوصف أسفل الفيديو. وهنا كما نلاحظ أصدقائي نسخنا الإيميل الجامعي وقمنا بنسخ الأيدي الخاص بنا. الآن يمكننا الاحتفاظ بهن والتسجيل فيهن في أي موقع. كما لاحظنا أصدقائي شرحنا بالتفصيل كيفية التسجيل من خلال هذا الموقع والحصول على إيميل جامعي، وبعد ذلك يمكننا التسجيل أو الدخول باستخدام هذا الإيميل إلى موقع المايكروسوفت والحصول على مميزات رائعة، أو في أكثر من موقع على شبكة الإنترنت يمكنك من خلال هذه المواقع تسجيل بالإيميل الجامعي الخاص بك والحصول على نطاق مجاني أو دومين مجاني لمدونة بلوجر أو للموقع الخاص بك. وأيضا يمكنك شراء تطبيقات بتكلفة أقل، وفي مواقع تقدم تطبيقات لأصحاب الإيميلات الجامعية بطريقة مجانية. رابط هذا الموقع تجدونه في الوصف أسفل الفيديو. إلى هنا وصلنا إلى ختام شرحنا لهذا اليوم. إذا كنت أول مرة تشاهدني واستفدت من هذا الشرح لا تنسى الإعجاب في الفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات. نلقاكم في شرح آخر بمشيئة الله تعالى. دمتم في رعاية الله وحفظه.